كلشي تشكى مضرور. قلت اجي نديرو شويه ديال نوستالجي، نرجعوا عجله الزمان شويه اللور. ربما يقدر كل واحد فينا يشونجي ولو غير شويه من الواقع الاليم بايجابيات الماضي القديم. الراحه النفسيه مع العلاقات العائليه، الذكريات، الصداقات، الامان والحنان اللي كانوا بالمجان، وزيد وزيد. المهم ما تشرفونيش، كندوي على الجيل الذهبي، جيل التسعينات والثمانينات، جيل خفيف على القلب كي شغمة الماء، الضحك واللعب وديما اللمه. في الدين يحنتونا وصرا بمعنى الكلمه، عكس دابا بالروتين اليومي يحشمونا. سبحان الله، من نهار كتا الزيرو في السنه الميلاديه وكلشي ولا زيرو وباغيين يطيروا. ما كنعممش، مي كنهضر على الاغلبيه. ومن ضمن هاد الاسباب النت اللي خرج على الوقت، كلشي قانط والنفسيه كيزفت، قلال صله الرحم، ما بقى حد يفتش على الدم، وبالحقد والسم يشوفوك هارم. كلشي عليك يهجم وليهم يديروك خصم، سواء بالظلم او لا يلوحوا لك الطعم، يطيحوك. هادشي نتيجه الضمير اللي صبح منعدم واللي اثر فينا تاثير وقت الاحساس في بنادم اللي بانانيته وسلوكه يجيب لك الربحه. فين ديك اللوحه الفنيه اللي كانت في المخيله تمنينا نشوفوها ولو في لمحه؟ اشتقينا لهذيك الصوره ديال الحباب وتغريت من الباب. مازال نعقل على زياد الغفله، الضحك والنشاط وتقول دايرين حفله. كنطيح على السر، دابا الله يستر بنادم اهتر معاه صحاب الصواب. دق الباب يشوفوك عفريت، يضربوا على الدين الجاب ويديروا لك الرمارك حال التوقيت. وزيدها تخنزيره مع الدخله بحال هاز عليهم كحله، تقيل جالس وما يقدموك تا اكله باش تجمع القج ودردب مع الدرج. مصيبه الحب عندهم شحال ساوي، يعرفوك جيبك خاوي، يحتقروك، يقمعوك، يسكتوك، ولا يخلوك مع راسك غير داوي. اش هاد الحاله؟ كلشي ولا يتباع في الدلاله، لهاد الدرجه الحب تسالى. وزادت كملات علينا هاد كورونا، بعد ما كنا نتلاقاو للضيف بالحليب والتمر، كول اخويا كول. دابا الله يستر كلشي ضيفك بلا الكول. التشواط والخوف من تخلاط خلى الاوساط تكهرب والمسافات تزيد تبعد. ماشي غير في العائلات، حتى في القرايه اللي كانوا فيها وليداتنا يتنفسوا فوج مخنوق بالكمامه وفوج في الدار، لا سويفي لا فهامه. الله يلطف بينا يا ربي السلامه. مرضونا دوخونا تربى فينا وفيهم مساك الوسواس، هازي الهم وكله بحاضي راسو من الفيروس اللي يتقاس. والنقطه اللي زادت فيضة الكاس، الناس مساكن اللي دخلوا في الافلاس، مع هاد الاخوات والاخوان اللي ما لقى ما يدير بدا ينعت على سيادو بالصبعان. راه فلاه نفلس، راه ولا يتسلف، شتو على عقليه التخلف. هادشي كلكم بسلوكنا كلشي يتصلح. راه وليا ملي تسمع الاغتصاب والاختطاف كل يوم وبنادم في اعماقه يتجرح، تمشي ليه لقانا تقول هادشي واقع ليا انا. داكشي علاش كثروا الامراض النفسيه، حيت العقل ليل نهار خدام يحلل ويدقق في الاوهام، ديما كيتخيل راسو قصه من قصص الافلام. ومع الشيطان عز عليه فهادشي يزيد فخرات، يخلي بينك وبين الحماق مليمترات. وهادشي ينعكس اولا عليك، على المحيط ديالك وعلى الوليدات، تولي حتى هادوك اللي كنتي على حياتك تامنوا محاضين لك الغيبه موسوس راد معاهم البال لا يجيبوكم جيبه. والله لهاد السرقه دات فينا الرعب. بعد ما كنا شابعين في الزنقه لعب، وقت القرايه قرايه، وقت الفري زديني فري، كلشي نفس الطبقه. اليوم وليداتنا مساكن يتيروا الشفقه، محبوسين بين 4 الحيوط وما خصهمش يتعداو الخطوط، بالسيف مساكن ما يعيشوا الضغوط. داخلين خارجين عليهم السدان، غير يدردكو دوك الجيران اللي وصى عليهم ربي في القران يشبعوا فيك وفيهم السبان. وحين زعما ما كنرضاوش نطفيو فيهم غضبنا ونزيدوهم تما باللكان. من نهار ولاو الفوارق وكلشي تشتت كلشي تفارق. القرايه الله يجيب تليفون والويل كحل في الجيب، التلاميذ يدخلوا للدرس مخضرين بوقين، مع الاستاذ شاد العكس والعينين فيه مطرطقين. يجرب يدوي يمشي مقنف، يتضرب مسكين ويتعنف، يجر القدام يجيبوا له تمام. حسيتي عليهم كي غيزيدوا القدام وهما في كل قسم كيدوزوا اعوام. في جيلنا كان صديق هو اللي يرجعك للطريق، ولا ما قدرش تلقى دوسك عند الوالدين محطوط وبالتدقيق. علاش؟ حيت ما كانتك عنده كاخ شقيق
يتمنى لك التوفيق، ماشي يعمرك راسك بتخربيق ويزعمك على الدوران والتجلويق. ايوا فيق ولدي فيق، قبل ما تلقى راسك وسط الهموم غريق، لا القرايه لا مستقبل والاخلاق والو بدون تعليق. مهم ضغوطات نفسيه كثيره ومتعدده واللي تاثر عليك سلبيا وتخليك من الداخل تخاف تتعذب وديما معصب، والحل بين يديك ومع ذلك تهرب. ايوا اجي جرب ترجع وتقرب صداقات، جمعت العائلات، ذكريات، وما تعطيش قيمه للخزعبيلات. نسى عليك المظاهر الخداعه وبعد على الناس ومواضيع الساعه اللي كلها للوقت مضيعه. استغل النت ايجابيا ولا تلهى بالكذوب، وفي الفيديوهات رد البال لا تمشي مكبوب مع تيتر شوهه وفاجعه. بها هما يدخلوا فلوس وانت يخليوك مهووس ومحسوس وعاطي اهميه المواضيع الفارغه. تبع الناس الرائعه، الرائعه بحالك، دير اللي عليك وفوض لله امرك، هو اللي مقدر ومحدد عمري وعمرك. وغنختتم هذا الموضوع بقول الله عز وجل: وقل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. صدق الله العظيم.